أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى. وما يدريك لعله يزكى. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى. أما من استغنى فأنت له تصدى. فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى. وهو يخشى فأنت عنه تلهى. فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. فمن شاء ذكره في صحف مكرمة. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة. مرفوعة مطهرة. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مرفوعة. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة.